سلام البنات، رجعت لكم حبيباتي فيديو جديد. الفيديو تاع اليوم راح نشارك معكم واحد ال vlog بزاف شباب راح يعجبكم اكيد. راح نديكم جولة في واحد يعني jardin صغيرة فتحت في ولاية شلف، وراح نشارك معكم ايضا تحضيرات عيد ميلادي، نشارك معكم التفاصيل ان شاء الله هكا باش يكون فيديو متنوع وان شاء الله تستمتعوا ب la vidéo. هنا بعد الفطور كما كنتم تشوفوا رحنا لحديقة صفاء اللي فتحت ابوابها لعائلات شلفية في الليل، خاصة حاجة مليحة داروها في ولاية شلف، يعني عجبتني بزاف بزاف، خاصة هذو الانواع من النباتات اللي غرسوهم في هذه البيوت البلاستيكية بزاف شابين وكامل الانواع، يعني خيروا واختاروا، يعني زادوا هذيك الحديقة يعني روعة وروعة، حاجة جديدة وفكرة مليحة عجبتني بزاف، خاصة انكم تقدروا تشروا يعني اي نوعية تاع plante ولا وردة ولا بغيتو تشروها وتغرسوها في بيتكم، يعني تقدروا، يعني عندكم الاختيار. عجبتني بزاف الفكرة، essayé ندير لكم مقتطفات، يعني نصور لكم شوية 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 شوية، هكا باش يعني تشوفوا مليح مليح. ننصحكم حبيباتي تروحوا ليها هكا تنحوا شوية هذاك الضغط تاع على بالكم التعب في رمضان بزاف، نحوسوا شوية يعني نحوا على خاطرنا. بالنسبة للحديقة متواجدة en face المستشفى الأخوات باج، في la cité اللي يسكنوا في ولاية شلف على بالهم بلاصة، وحتى اللي يسكنوا في خارج ولاية شلف يعني يقدروا يجوا bien sûr، مرحبا بكم عندنا. المهم نخليكم مع هذا النباتات الجميلة جدا وإن شاء الله يعجبكم. هنا بعد ما خرجنا من هذه يعني البيت بلاستيكي اللي متواجد فيه النباتات والورود، حتلقاوه يعني غير تدخلوا تلقاو هذا البيت بلاستيكي. هنا راح نديكم شوية جولة في هذه الحديقة، صغيرة بزاف لكن عجبتني، يعني جاية في وسط مدينة شلف، ويقدروا كامل العائلات الشلفيه ان شاء الله يزوروها. هنا رانا خارجين وراني نصور لكم يعني وين جاية. كيما كنتم تشوفوا هنا المركز التجاري هذا سيتي شوب راهي en face ليه. Bon حبيباتي، هنا اليوم الموالي بعد ما رجعت للدار وكامل كان عيد ميلادي. هنا راني نوجد في تحضيرات عيد ميلادي. كما كنتم تشوفوا وجدت la génoise، وجدت المعسلات كما على بالكم تاع عيد ميلادي في رمضان، لكن c'est pas grave، يعني عجبتني انا، خاصة عيد ميلادي نبغي نديرو غير في الليل، جاتني l'occasion هكا. راح ندير الكيكه تاعي بذوق الفراوله، مادام رانا في موسم الفراوله وانا من عشاق الفراوله اكيد. يعني ان شاء الله تعجبكم مع التالي كيفاش درت لها الديكور، يعني حاجة simple. وكما دائما نقول لكم انا مانيش محترفه، ان شاء الله في المستقبل راح نكون ان شاء الله. يعني مازال ما درتش دورات، يعني نتعلم غير من اليوتيوب هكا نشوف ونجرب في الدار، وما عنديش les moyens فاني بزاف، يعني بواش عندي في الدار essayé نخدم، يعني même نخدم les commandes للناس. حاجة simple، ماهيش حاجة يعني تاع professionnel، لكن الحمد لله الذوق دائما يغلب. Bon حبيباتي، هنا بعد ما كنت وجدت الكيكه تاعي وكامل، هنا رحنا فطرنا، كملت غسلت المواعين، ومن بعد راح نشارك معكم واش حضرت واش حطيت. هنا كما راكم تشوفوا جات بنت خالي اللي نوجدها لها تحية، كانت دير لي في شوية décoration يعني هكا ما بيناتنا وصاي. للاسف صحاباتي ما قدروش يجوا parce que على بالكم رانا في رمضان والناس كامل ما يقدروش يعني يديبلاسو كامل، خاصة في الليل. شوفوا هنا واش حطيت. هنا خدمت هذه التحلية بالفراوله، مادام درت thème بالفراوله نكملها فراوله وصاي. خدمت هذيك التحلية بزاف بزاف شابه. ان شاء الله كاش نهار نشارك معكم الوصفة في القناة، اكيد راح تعجبكم. وهنا كنت خدمت معسلات، حاجة خفيفة برك، درت شوية من قرطات ودرت صامصه وحطيت يعني الزلابيه مشريه باينة. المهم هذا شكل الكيكه تاعنا، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، الله يبارك. والبنه ما نحكي لكمش، مانيش نشكر في روحي، لكن صدقوني بنه هايلة. لكم حابين الوصفة ان شاء الله نشاركها معكم في اعياد الميلاد القادمة ان شاء الله تاع الدار ولا. المهم هنا بفضل الله والحمد لله والله كبرنا في طاحته، درت 26 سنة، وان شاء الله يكون هذا العام فاتحة خير عليا وعليكم ان شاء الله، وان شاء الله يكون عام الخير والبركة، ويكون كامل خير من الاعوام اللي فاتوا ان شاء الله. شوفوا الشكل تاعها كيفاش جا من الداخل، يعني ما شاء الله روعه. يعني essayé نحشيها بالفراوله ودرت لها هذاك الصوص تاع ال topping. هنا جيت نقسم طيحتها. المهم هنا راني نقسم لكم في التحلية كيفاش تجي، ما كانش عندي الوقت كامل باش نصور لكم، كيما على بالكم رمضان فيه التعب الفطور وكامل، وزدت حضرت هذو داك النهار عييت بزاف. شوفوا الشكل تاعها كيفاش جا من الداخل، essayé نقسم باش نوري لكم. على بالي finition ناقصه شوية، بصح c'est pas grave، جات شابه وعجبتني وعجبت الدار. Bon هنا فزت شابه بزاف. حبيباتي ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم، وان شاء الله استمتعتوا معايا. essayé ندير لكم شوية هكا مقتطفات باش يكون الفيديو يعني مشوق. نتمنى حبيباتي اذا ما كنتوش مشتركين في قناتي دعموني اشتراك وديروا j'aime اذا عجبكم la vidéo. ما تنساوش حبيباتي تشاركوا la vidéo مع حباباتكم.